السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أصحاب الفضيلة، العلماء الخريجين من جامعة السعودية، اليوم كان عندنا محورا من أهم المحاور، وهو دور المملكة العربية السعودية وجامعاتها وخريجيها في نشر الأمن والسلام والتعايش السلمي المجتمعي. لأننا هنا كلنا من خريج الجامعات السعودية إلا بعض الضيوف، وكلنا نعرف ونحس أهمية هذا الموضوع. كما قال مقرر جلستنا: لو تكلمنا لا يوما ولا يومين بل أياما ما نستطيع أن ننهي خدمات المملكة وجهودها في بث الأمن في العالم، وجهودها في إعطاء التعايش السلمي، وكذلك بخاصة جامعاتها. سبحان الله، لو تصورنا هذا التصور بعد الدولة الأموية، وكان الانتشار من جانب الديني، قد وحدت المملكة لما قام مجدد هذا الزمن الشيخ العلامة محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. ما نرى صوتا عن العقيدة، لأن التوحيد وأساس الأمر. عندما قام إبراهيم عليه الصلاة والسلام ودعا لهذا البلد: اجعل هذا البلد آمنا. ومن ذاك اليوم بدأت جهود أن يقام الأمن في كل العالم. الحمد لله، أخيرا تمسكت زمام هذه الجهود المملكة العربية السعودية، فأنشأت جامعات لبث هذا التوحيد وهذا الأمر. يقول أحد المستشرقين أن الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله قد دس قنبلات العلم، فجاء محمد بن عبد الوهاب رحمه الله فأخرج هذه القنبلة وفجرها. وما ندري كم يأتي مثل هذا المجاهد ويفجر هذه القنبلات، وفي الحقيقة بعد زمن طويل قد قام التوحيد وانتشر التوحيد في كل العالم، وبسبب هذا التوحيد الحمد لله قام الأمن في كل العالم. الحمد لله، الباحثون قد أدوا واجباتهم
تجاه هذا الموضوع. ليس هذا الموضوع فقط، بل الموضوعات كلها. الذي يمسك ويعد مثل هذه الأبحاث هو يعرف كم أيام قضاها في إعداد هذه البحوث، وكم من ليال أحياها لإعداد هذه البحوث. الحمد لله قد اجتمعت عندنا بحوث كثيرة، وهي كلها ما شاء الله بحوث علمية. كما تكلمنا سابقا إننا سننشر هذه الأبحاث كلها في كتابنا أو في مجلة. أما الباحثون فقد أدوا واجبهم، وهناك بعض الأشياء سأشير إليها. هذا الموضوع يزداد أو تزداد أهميته لما ننظر إلى تصور الأعداء، إلى أقوال الأعداء عن المملكة وعن جامعتها. لعلكم لاحظتم وقرأتم في بعض الجرائد الإرهاب الذي انتشر في العالم. ينسبون هذا الإرهاب، هذا هو الإسلام طبعا، إلى الجامعات السعودية، ويقولون هؤلاء الخريجون هم الذين ينشرون الإرهاب في العالم. ثم رسما كأن الإرهاب خرج من الجامعات وانتشر في كل العالم. وهذا الكلام ليس بجديد، قد سبق المستشرقون في هذا. مثلا جولدزيهر هو يقول في الإسلام كان تيارين: تيار الشيخ الإسلام ابن تيمية والتيار الرازي رحمه الله. أما التيار الرازي قد قبلت كل الجماعات المسلمة. أما تيار الشيخ الإسلام ابن تيمية، وإن كان هو يقول بوثائق قديمة، ولكن تياره لن يقبل في أوساط المسلمين. إذن هؤلاء أتباع الشيخ الإسلام ابن تيمية هو خوارج هذا الزمن. يقول هكذا المستشرق جولدزيهر. فعلى المسلمين جميعا أن يحاربوا هؤلاء كما حورب الخوارج في تلك الأيام. قاتل الله المشركين ولعن مثل هؤلاء أعداء. ولكن أحيانا تظهر جهود المملكة وجهودها في قيام الأمن. مثلا لعلكم تتذكرون لما كان الملك فيصل في بريطانيا، جاء أحد المذيعين وقال: أنتم الذين يطبقون الحدود على المجرمين، إذا مات واحد، إذا قتل واحد يقتلون الثاني، مثل هذا الكلام. فلم يجب على هذا إلا دعا جريدة ذاك اليوم، جريدة بريطانيا وكذلك جريدة المملكة، وقارن بينهما. انظروا كم من حوادث القتل، كم من الحوادث إجرامات
في جرائدكم في مقامكم. بمقابل هذا أين هناك القتل؟ أين هناك الإرهاب في المملكة؟ فسكت الناس. وهكذا الأمن، كلمة الأمن مرتبط مع مكة والمدينة. سبحان الله، يوم من الأيام كنت عند طبيب، هو هندوسي المتعصب من براهم. لما سألني أين تسكن، أنا قلت له في المملكة العربية السعودية في المدينة، وكان يكتب ورقة فنزع يده وقال بلد الأمن. سبحان الله، هم يشهدون على هذا، أن هذا البلد بلد الأمن، هو الذي ينشر الأمن في كل العالم. أما بالنسبة للعلاقة يا معاشر الخريجين، لا تنسوا جهود أهل الحديث في تأييد المملكة العربية السعودية. أول الجهود أنا أذكر كما سمعت ابن الشيخ أحمد دهلبي سيف الرحمن الساكن في المدينة، وهم من مؤسسي دار الحديث في المدينة المنورة، وقال لما رفض كل الجماعات في الهند تجديد الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله واتهموا باتهامات كثيرة، فخرج الشيخ أحمد دهلبي وجال كل مدن الهند وقراها، وأخذ التوقيعات في تأييد المملكة العربية السعودية. ثم ذهب الشيخ والتقى بالملك المؤسس عبد العزيز آل سعود في الرياض، وعرض أمامه هذه التوقيعات، وكان يعلم أن الهند كلها رافضين، كلهم يرفضون هذا التجديد، ولكن لما رأى هذا المحضر توقيعات جميع المسلمين، كثير من المسلمين في الهند، خاصة هذه التوقيعات توقيعات أهل الحديث، فسأله ماذا تريد؟ أنا أريد أذهب إلى المدينة وأؤسس هناك المدرسة، فأجازه فجاء. كان هو أول شيخ جلس في المسجد النبوي وبدأ يقول قال الله قال الرسول. أن هناك تلك الأيام النجد جاء في سيطرتهم، ولكن الحجاز ما كان في سيطرتهم إلا قليلا، ولكن هو الشخص الوحيد من أهل الحديث، من علماء أهل الحديث، وكتب تاريخ أهل الحديث كذلك. هو الذي أسس دار الحديث في المدينة المنورة. لا ننسى هذه الأحداث. وكذلك من دور الجامعات السعودية أن جامعة الإمام قد فتحت فروعها في كثير من البلدان، لعل بعض منا ما يعرف هذا، وبهذا نشر التوحيد ونشر الأمن في جميع العالم. وفي الأخير أقول كلمة نصيحة لي ونصيحتكم. هذا اجتماع في هذا الملتقى قد اجتمع، وكان هناك اجتماع، نحن كنا في الجامعات السعودية درسنا هناك، ولكن أيها المشايخ تذكروا إن هناك اجتماع يوم القيامة وهنا نحاسب. هذه المقالات قرأنا وسمعنا وستتبع، ولكن كم طبقنا في حياتنا هذه الموضوعات؟ هذا هو السؤال، سنجيب يوم القيامة. وذاك اجتماع إذا نجحنا إن شاء الله نكون ناجحين وفائزين. نسأل الله عز وجل
أن يوفقنا لكل ما يحبه ويرضى. وفي الأخير أشكر جميع الإخوة هذا حسن الاستماع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.